السلام عليكم، جيسبر تكونوا بخير وبصحة وعافية يا ربي. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا والعافية يا ربي. عندي شعال ما صورتش فيديو، عندي شعال ما هدرتش معاكم، راهي تلفت لي، نسيت كيفاش ندير المونتاج، نسيت كيفاش نهضر معاكم. مي بون الحمد لله يا ربي راني وليت بعفسه فريمون شابه تفيد كل وحده راهي باغيه تبدا ان بيزنس، راهي باغيه تبدا مشروع. وشفت بزاف هذا المشكل بزاف راه يدور، لانه كامل انا باغيين وبغينا نبدو مشاريع ولكن ما نعرفوش كيفاش ولا كيش، ونخافوا من البدايه. لهذا قررت اني ندير لكم سلسله متنوعه ومختلفه فيها بزاف افكار، كل فيديو غادي تكون فيه فكره، لكن ما غاديش تكون فيه غير الوصفه ودبروا لسانكم، لا، غادي تكون في هذه السلسله غادي نعطيكم الوصفه ومضمونه وناجحه 100%. وهذا الشيء المهم. حاجه ثانيه غادي نعطيكم شعال تستعملكم هذه الوصفه، شعال تخرج لكم، شعال تربح لكم. والحاجه المهمه انه نعطيكم كيفاش تجيبوا دي كليون، كيفاش تخلوا لي كليون يشروا عليكم وما يشروش باغ اكزومبل من حانوت واحد اخر ولا من بلاصه واحد اخرى. الوغ كامل هادو غادي يكونوا في هاد السلسله تاع رمضان. اول فكره لمشروع بديت بها هي لابات فيتي. علاش بديت بها اكزاكتومون؟ هي باسكو هي مشروع مربح، فيه ربح ما شاء الله، ما يديلكش الوقت بزاف وما يتعبكش بزاف، وكذلك تخو دوموندي في رمضان، لانه ما كاش انسان ما يديرش لابات، ما يخدمش بلابات فيتي في رمضان، يعني ما يديرش لي كوكا ولا ما يديرش لي ميني بيتزا ولا بيتزا فيرمي في رمضان. الوغ تبعوا لا فيديو حتى لا فين باش تعرفوا اسرار كامل هذا المشروع. بسم الله، نبدو على بركه الله. نحتاج كيلو تاع فرينه، كاس الا الربع تاع زيت، 3 مغارف يعني ولا 2 مغارف تاع خل، شويه ملح. نجيب الفرينه نحط عليها الزيت والخل والملح، نخلطهم بيان، نبسس هذيك الزيت مع الفرينه هكا غير شويه. ابخي نبدا نضيف في الماء تدريجيا، حذاري في الماء، ما تجروش العجينه بزاف باش ما تجيكمش العجينه جاريه، يعني قعدوا تزيدوا غير بشويه، ومن الاحسن يكون ماء بارد. قعدوا تزيدوا في الماء غير بشويه حتى تلم لكم العجينه، ما ديروهاش قاصحه حتى تغبنكم باش تحلوها، وما ديروهاش يابسه باسكو من تبدو تطووا العجينه هيتو تغبنكم. الوغ هنايا بعد ما عجنت العجينه تاعي، دلكتها هكا واحد 4 دقيقه وغطيتها بالبابي سيلوفان وخليتها ترتاح. بان هنايا عجنت العجينه في الصباح هكا مع العشيه، ومن بعد خرجت قضيت صوالحي حتى في الليل، جيت كملتها لقيتها مطلوقت لي بزاف، يعني غبنتني شويه مي بون كملتها الحمد لله. جبت دهان فايتاج تاعي وبديت نخبط فيه هكا كيما راكم تشوفوا، ونحل فيه بالوراق. هي من الاحسن يكون بابي كويسون في بلاصه هذوك لي ساجي اللي راني دايرتهم. مي بون انا قلت لكم في الليل جيت نخدمها ما لقيتش وما كاش من نشري، الوغ قلت نسلك راسي وصاي، جبت هذوك لي ساجي، كل ما كانت تتقطع لي وحده ونروح نجيب اخت اخرى. شوفوا الانسان يسلك راسه هو ساي، ما يقعدش يتبلتك ونو ما عنديش ولا ديك، ليسونسيال يخدم حاجته يكملها في داك الوقت وساي، لازم تكونوا هكا. نيفو الوغ قلت لكم كملتها وبديت نورق فيها، درتها هكا على شكل مستطيل باش من نحل العجينه تاعي تاني على شكل مستطيل غادي تجيني سوا باش باش تكامل العجينه. بون دوك تشوفوا في الصوره غادي راه كل شيء واضح. نرش شويه فرينه على لو بلان دو طرافاي تاعي ونبدا نحل في العجينه هكا على شكل مستطيل باش تعاوني في الخدمه. نحط الدهان بعد ما سقمت هكا الدهان وسقمت العجين، نحط الدهان فوق العجينه ونغطيها بالعجينه المتبقيه تاعي. ابخي نبدا هكا نخبط فيها شويه بشويه من الفوق باش ما تتقطعليش العجين ويبان الدهان. نبدا نخبط غير بشويه ونبدا نحل حتى نحلها كامل على لو بلان دو طرافاي تاعي، وتوجور نقعد نخدم على شكل مستطيل.
هنا بعد ما كملت كامل حليتها، بديت نطوي فيها، وهاد الطويه الاولى هكا كيما راكم تشوفوا. نطوي شويه منا ومنا عند الوسط، ونزيد نطوي في على تنين، نزيد نطويها على تنين، يعني كل شيء راه باين في الفيديو. ابخي نعاود نحلها، يعني هنا شوفوا نتوما اذا ساعدتكم في الحل حلوها مباشره بلا ما ترتاح. نعاود نحلها كذلك على شكل مستطيل، ونعاود بعد ما نكمل كامل نحلها نعاود نطويها بنفس الشكل اللي طويت في الاول حتى نتحصل على هذا الشكل، وكذلك نعاود نطوي ونعاود نحل. المهم تتكرر العملية 3 مرات. نتوما عقلوا على يعني عرفوا الطريقة اللي مرة واحدة وقعدوا تعاودوا فيها 3 مرات حتى تتحصلوا على عجينة مورقة وناجحة 100%. الآن بعد ما كملت كامل المراحل تاعي تحصلت على هذا الشكل. الآن نحاول نقسمها على 4 أجزاء متساوية. علاش على 4 أجزاء متساوية؟ إذا راكم تخدموها ليكم لبيتكم غادي تجيكم سهلة من تجبدوا، يعني تجبدوا جزء تخدموا به لمرة واحدة. إذا راكم تخدموا باش تبيعوا غادي كل جزء يساوي رطل، لهذا اللي يحتاج إذا طلبوا منكم رطل تعطوهم رطل، إذا كيلو تعطوهم جزئين، إذا يعني كيلو رطل تعطيهم 3 أجزاء، إذا 2 كيلو تعطوهم 4 أجزاء، يعني هكا باش الخدمة تاعكم تجيكم سهلة. هنا في هاد لاباط صرفت 20 ميل تاع دهان، 5 ميل تاع فرينة، على كل شيء 25 ميل، وقطعت لي 2 كيلو و100 غرام تاع فرينة تاع عجينة. لو كان نبيعها 40 ميل للكيلو، هكا راهي تتباع 40 ميل 45 ميل، وكاين اللي بيعها 35 ميل. المهم لو كان نتوما تبيعوها 40 ميل غادي تربحوا 55 ميل في 2 كيلو، في ربع ساعة تربح 55 ميل. الوغ سي تري بيان وما فيهاش تعب بزاف. الآن المشكل اللي يواجهه كل مشروع، يعني كل بنت تبدا مشروع، هي اني خايفه نبدا وما يجونيش دي كليونت، اني خايفه نبدا وما نخدمش، ما نلقاش شكون اللي من نبيع وشكون يجي يشري عليا. على غادي نعطيك حل. انا شخصيا تابعته في عده مشاريع والحمد لله يا ربي. المهم واش نديرو؟ نحلو اون باج سور فيسبوك وانستغرام تاني، مي فيسبوك يعني تكون فيه الخدمه اكثر واكثر. نديرو اون باج نسميها مثلا على حساب الخدمه نتاعك واش غادي تخدمي. اذا غادي تخدمي غير عجينه مورقه ديري غير لاباط فيتي، واذا غادي تخدمي حاجه هكا مملحات كامل لي ساليتو، شوفي سالي بريستيج، حاجه كيما هكا تكون يونيك وسهله وتدل على الخدمه تاعك. المهم تبارطاجي فيها الخدمه تاعك، دي فوتو شابين كيما راكي تشوفي في الصوره، وبعدها ديري عروض هكا باش يجبدوا يعني لي كليون تاعك. مثلا حنا رانا نهضروا الان غير على العجينه المورقه، ديري لهم عرض خاص، يعني بيعي كيلو عجينه ب 40 ميل، و2 كيلو ب 75 ميل، و3 كيلو ب 105 ميل. هكا غادي تكوني لا كليونت غادي تقول انا من نشري لا كونتيتي غادي تربح هذيك 5 ميل في الكيلو، الوغ في 3 كيلو تربح. في الاخير نقول لك هذه فقط فكره واحده من المشاريع اللي راني موجدتهم لكم، ان شاء الله ربي يقدرني ونشاركها معكم كامل ونفيدكم. واذا راكي باغيه تبدي وراكي خايفه نقول لك ابدي، اذا نجحتي اللهم بارك وهذه فايده ليك، واذا ما نجحتيش ربحتي. سي اون اكسبيريونس في حياتك وعمرها لا كان حاجه تخوف في البدايه، بالعكس ابدي وما تخافيش من هضره الناس وما تخافيش من الخساره، لانه اللي يخاف عمره لا ينجح وعمره لا يبدا في حتى حاجه. بالتوفيق، صحه رمضانكم وصحه فطوركم، وتهلوا لي في رواحكم بزاف. سلام.